السلام عليكم المشاهدين، نخميت عنام لاباس، نتمنى تيريمي لاباس ان شاء الله، هذا الخير در الربع ان شاء الله ربي الوالدة. ايوا نغبر غيفون خبورات هادو عاوتاني. نايم خالتي فاطمة نوني اختي شوية اور تيزرم فير العيد نغيق كوضرا ورثنايا. ايوا والله الا دس على الوالدة ما غاشي خنكين سفيان غير فاطمة الزهرانو غير اللي يدخل المستعجلات. ويا والله الا يلا والله مجدر خالتو يتسكر يدراوت. شتي المتتبعين الريجيم اللي كنقولوا لها دير في رمضان ما دارتوش. يعني واحد الليلة والله الا ما بينا ما علينا، فاش كنت راجع من القهوة بالليل لقيت السيدة راه كتوجع من رجلها واحد الحريق بزاف، يعني صافي وصلت ديك الوحدة بحال هكاك ولا جوج د الليل، صافي ما قدرتش تصبر واضطريت نديها المستعجلات. ايوا تداروا لها واحد الشوكة د الحريق وسقنا بايتين فازرو عند فاطمة الزهراء، والغد ليه دارت التحاليل. ايوا الحمد لله. المهم هي دي رجعت دابا كتمشى على رجليها. انا فاطمة الزهراء غير تدار تقيم غوري هذه هي ديك تعايد. ايوا ارتنفوفو تقاش شوية وقف كتمشى بالعكاز شي 3 ايام ياك الوالدة؟ 3 ايام وهي كتمشى بالعكاز. يدي وثوينا والله مسكينه جيتين سفيانه كما سي خلايت كان سكت فير ما منها تدارت فاطمة الزهراء راه تقريبا غاسي فادنا خدي خيمشي دي فاسن. والله قالت لكم الوالدة والله في الدار ديال فاطمة الزهراء فاش مشينا عندنا تقريبا 3 د الليل عاد دخلنا عند فاطمة الزهراء، شتي راه ما خداش تمشى على رجليها واخا كان العكاز، يعني مشات كتحبو دخلات عند الزهراء. هيدا الله الخير فاطمة الزهراء ما عندها لا دروج لا والو، ما راه ما تقديش تدخلي لعندها. باش تناو اذا فوستري دي ثاسي ترا دي ثاسي. ايوا كوني نجربي نجرا ونون جاي نسلم. ايوا الحمد لله على كل حال. الله يسور خالتو لا طرعخ يخ تحارير شاوريت نسبيا نشوف رغوري زوران ضاع ورداونها الزرقاء بلاصة التحاليل كيف سنينو. ويني سور خور والرعا والسنخ يتسكر الريجيم يصعب ولا حول ولا قوة الا بالله. وقولوا لها المتتبعين المفاضمه ديال الريجيم راه عييت معاها. كنتقاتل معاها والو. صافي راه وين عاد خلاتك خطه جيتي. لا دابا صافي دازت عليها من ديك الليلة ولا دابا كدير الريجيم. وتسعات ربي شاو نسلم. ايوا راه قاس. ايوا سالين يا شوية نستوفينا الله يمن غاس يلاه. ولكن دابا نقولوا المتتبعين راه مر الكارثة نتاع المرض ديال الوالدة راه وقعت لنا عاوتاني كارثة اخرى عاوتاني وبغينا نشاركوها مع المتتبعين. شتي تدار تدار واحد الكارثة تنوريوها للمتتبعين الوالدة داكشي اللي كاين. وكما شفتوا الجو زوين، دزت واحد الشتيوه ورجعت واحد الشميشه. يا سلام الوالدة يلاه حلبات البقر ديالها. الحرايز اختي سنينو. عتب حرف نخيتات وحسن. وي والله الا كلها الربع شتي مع مع الشتا. اخي سفيان امي راه شا والله الا الشجرة غرقت وسط الربيع. يدوني على خير. واحد الربيع والله الا جا هو النعناع المتتبعين. كلشي كلشي يا سلام الوالدة. ونمي شربي غير الصح تنسى متتبعين كلشي غدا. داكشي اللي كاين هذا هو. ايوا الحمد لله على كل حال. والبقيرات ديال الوالدة هما هادو خلاص. شنو الوالدة كاين شي بيضة بعدا كاين شي؟ ما بغينا ورسيت خدا بيضة والو صافي ما بقاش كيهمك البيض. صافي صافي سمحتي فيهم، سمحتي في الدجاج، سمحتي في ما الدجاج الذي تدو شي يوسيتا فلوس. وهي راه مشات لها الدجاجة بالفلاس ديالها، راه كنا شاركناها مع المتتبعين يمكن في عند الزهرة. وهذيك راه مشات كاملة واحد الصباح. عارف شنو وقع ليها كاع؟ كلشي لا اله الا الله محمد رسول الله. والسنخ يدي ضانا يدي والسنخ. المهم العيد لهنايا دازت على امي فاطمة ها الكارثة ديال المرض الدجاجة والفلاش ديالها مشاو، والكارثه الثالثة عاد غنشاركوها معكم. شنط النيت غير فيه رزمن حوله يبعداني نكاد يكون السبع يشرب شي سقمه. نتاني جيت تجي شوية يا مزيو دارنا فاطمة الزهراء خالتي فاطمة لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا واش غدير الغالب الله. ودابا غادي نجي نوريهم دابا الوالدة واحد الكارثة اللي هي وقعت لينا اللي هي فات الشتا هادي. يعني الوالدة كانت ملهيه مع المرض ديالها وحنا ما رديناش البال. داكشي اللي كاين. يعني توقعت لينا هاد الكارثة. ايوا الغالب الله ما عندنا ما نديرو. هذا سنع داكشي اللي كاين. ايوا جي نوريهم الوالدة الكارثة ديالك الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة مور العيد، غير مور العيد لهنا. غسفير العيد. غتكون زرا. غير فات الشتا هادي. ايوا الحمد لله على كل حال. غتكون زرا يزرينا يوقع ونا يوقع. راه عارفين دابا المتتبعين منين جايين لهنايا شمن كارثة بغينا نوريو لهم. يمكن راه عارفين. يلاه اللي عارف يقول لنا ياك الوالدة. انتوما. شكون عرف؟ سمع غير الشويت. غير الشوي. غير الشويت. والمهم الكارثة ديال امي فاطمة راه بدات من هاد الشويه، هذا راه باين. ها انتم المتتبعين وتفقديش. الله الا خرجت فيه مسكين. هذيك الخبزة امي فاطمة، هاك الخبزة خالتي فاطمة، مش وقع لا خبز لا والو. ها هي الكارثة ديالنا. ها انتم المتتبعين عسول خرفوك، يعني الفران تردم كامل. قلت لكم الوالدة مازال ما فكيت حتى القزاده. تيس كلشي طاح بكلشي. هي القزديره هنايا ورا وين والله ربي لا ميكا وراس تغميس مرا. يعني ما رديناش البال. لا غفتي كثونزر وتجيني توت، ولكن بكثرة الشتا فزق مزيان صافي داكشي باش طاح. وما كنا كنغطيوه بميكا ما كيوقع عليه والو. شحال واش رق شحال ديال الدرهم والله غا شحال كويم واش راه. ها انتم هنا غادي يبان بلاتي الوالدة. صافي غاسير ربي وصافي. يعني ها كاين بني راه يعني ماشي غير شي شوية ديال التراب. يعني وين راه ضرب خير الله الوالدة، راه شحال هادي هو عندك. ضرب ولا عيني. ها انتم نوريكم الكارثة كاملة. والطرب قال لكم جداد الطرب غير تزيدوا شي شوية، غير هذا تعاود غير ترقعوا زعما. ايوا فيها اللي يكرخ ان يختار متتبعين وصافي. صايتي تلحي بالعكاز. يخفوا دارينو يا ربي. هذيك السماره خصها تعجن، خصها تعمر، خص اللي يعاونك مزيان، خصك تعاد توقفوا. ورايني الغلط من سفيان ويونا تدار كلشي ورنزي غنغاسميك. والصراحة ما ردينا ليهش البال، يعني بدات الشتاء وبدات في العشية، يعني ما بداتش حتى بالنهار، يعني بدات بالليل نهار السبت وبدات بالليل داكشي باش ما رديناش البال. ايوا الغالب الله ما عندنا ما نديرو. امسخشان مطوط غايتي بنونا ان شاء الله. ان شاء الله دابا نعاودوا ليه ونردوه كيف ما كان. هذا ونصنع غروم. وقول الزهرة من هذا الفيديو قولي لها راه مشى الفران وقال. صافي يا فاطمة الزهراء مشى الفران. صيفطي لها الرسالة. قول لها خالتي ماما غاس عمرها فران، عمرها فران السنو اذا تسنود نصور. كتقول لك شوف خالتي فاطمة غير شعلي انت ديك العافية، انا ما كنعرفش ليها، انا نطيب ابقى دابا لا فين غادي تشعل العافية ولا الله تغا شن قلال. ميسمار ثلاث تنجيه. فين كيديروا الطنجيه صغات ورتنوض ورتنقي رمضان. انا عورت انا كفرانا. الله وسيخ دايخ ديك سيوت الحاج تاع صافي عمرتيها بشي حاجة اخرى وراس عريم نيشان صافي خلاش غادي تعلميها. ورقيمو فران ما كاين علاش يلاه داكشي اللي كاين. ايوا فيها الخير فيها الخير. شتينا شي فطور وشتينا حيت راه فايقين بكري المتتبعين، يعني يلاه فقت لقيتها هي راه سبقاتني وحلبات البقر. داكشي اللي كاين. وقلت لها اجي نصوروا الكارثة ديالك نشاركوها مع المتتبعين. ايوا المهم مسكينه اللي يفرقمو. ايوا الغالب ديك عوينه والله الا خرجت فيه عوينه. داكشي اللي كان. يعني الشميشه المتتبعين يلاه شرقات غير واحد شوية هذا. ايوا الحمد لله واحد الجو جينا نصفوانينو. اييه كيعيط لينا مع امي واش بريتي وفين الكلب ديالي، ديما كيسول على الكلب ديالو. اجي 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 ها هو جاي. عمي فين الكلب ديالي عمي؟ راه كبر تبارك الله، ماشي بحال داك النهار كنا كنوريو مازال. ها هو اييه. ايوا ما سميت. ايوا الحمد لله على كل حال. كاين شي بيضة الوالدة نهزوه دابا نديرو به الفطور ولا والو؟ اقدر بيض النار بيض البيض السحل مي غاصب حيت منعيو عليك دابا البيض. فين البيضة خالتي فم الصيفط ولا هي غيشه ينخ لا صفوان سير ولدي قلبي اش كاين شي بيض تما. والله الا مشى جابو راسو. واخا الناس ماما جوج ثلاثة الناس سيد حسن. ايوا ما غيشان راه يسورون فلوسي. يلاه اجي نشوف. واخا يقضى غير في شخفشان فلوسي صافي لا اله الا الله. لا تدون دون تي فلوس ناس. واش شي كلب واش شي تعلب واش ما عندك ما تعرف. ايوا والله يدير الخير وصافي يا الوالد. هذا ما كان. فين كاين العش؟ هكاك كاين هنا لداخل. خلاص هذا راه معروف هذا العش هذا. معروف عند الزهرة ماشي عندي. ياك الوالدة. الزهرة. اش فلوس ديال. انتم يا وراس الحيده اتارو بعد تيجي. الله لا يدير. لا لا غير ولداتي يمكن الوالد. ستور. لا تيتخرج غتنوض علينا العجاج. لا تمشي. ها هي مشي. هكاك. بسم الله بسم الله. انتم الا لقيتي شي وحده سخونة عرفي بلي راه مازال. لا لا مازال ما ولدتش. مازال. داكشي. داكشي اللي كاين. بلاتي نخرج الوالده. كاينه 6. 6. اي والله يجعل البركه. ايوا تفضرم. يعني عاوتاني كتجي دابا فين تاكل هاد 6 هادو، فاش كترجع كتلقى عاوتاني واحد 6 اخرى. ولا الريجيم وردة التخان. لا لا صافي دابا ممنوع عليها البيض وداكشي ديال شي ديستيد ما خدش داك السوم ما خد. ايوا ما غيخ. راه ضروري نعاتبوك الوالده. واش غنقولوك زعما لا لا ما وقع باس. خص نغوتو شوية على صحتك. غا سلفت. شويتو دمرو فلوس صافي. ضروري. ولكن غا سي رمضان. كليتي في رمضان، يعني رمضان ما درتيش، يعني كنتي كتجنبي شوية ويني كنتي كتاكلي واخا. ايوا ولا طاي ما خارمخش. مرة كتذوقي شي شوية كتخبعي منا. ايوا في اخر الغالب الله الوالده. ودابا غادي تدخلي تقاد لينا الوالده شي فطور، وغادي نجيبو نفطرو هنايا نيت هنايا في هاد الشميشه هادي وفي هاد الجوج زويون. هذا ما كان. يلا دابا دخلي. ماذا امان؟ والله ما نعرف. نسلقهم ولا لا؟ يمكن غير في الزيت، نديرهم في الزيت. يلا خليكم معنا متتبعين. الحدقه ديالنا فين وصلتي يا الوالده؟ كنفضل برا. الله يعطيك الصحة الوالده. انت نتخرب خير متتبعين. الوالده راه ما كنقربش اليوم حتى هذا. انا شورت حتى هو فيه البيض. عندك الحق الوالده، غير الزيت البلدية. مسكوته ديالي فاطمة الزهراء ديالي شراط. والله الا كتقرب عرفتي الكيكه الوالده. قرم دي الدوشه. ايوا هذه غير سردو ربي ديالي شراط المسكوته نمشي دي دوغور مشى خالتي والله. وكتقنعهم والله الا كتقنعهم. والله استغوضا بارك الله لا تاغين وريتشو. تبارك الله غير سردو ربي. امين يا ربي. التليفون ما قلني مع يعني راس دايدو خمس الجراوات وضروري. امين يا ربي، الله يشافي ويعافيه ويعافي من الجميع. امين يا ربي. انا قدور. ايوا غير عفو ربي يعفو خفي يسلم من الجميع. غسيل اللي دوات كذا حشومه. ايوا ضروري هذاك الشيء اللي كاين. راه يعني راه ما مشات حتى ولات، حيت الوالده تقريبا راه تمشات بالعكس شي يومين ولا 3 ايام. يعني حتى ولات كتحرك على رجليها ولات شوية مزيان، وديك الساعة صافي قالت لها الوالده غير سيري. ايوا هذا ما كان. وهاد الكيسان الوالده راه مديكورين عندك هادشي الوالده. دايري بنادم السبيطار يسحب الحدث. ايوا داكشي اللي كاين. قولي لنا بعدا على هاد الكيسان هادو الوالده. هادو راه قدامين عندك الوالده. عزن غير المتتبعين. يعني شي حاجة قديمة المتتبعين. عمر غاس نسمعنا المتتبعين. وهذا ديال الوالده حرفينو. ما كديرش السكر. ضروري هذا ما كان. اييه ونايضنا حرفين. مسوس. ايوا تولي سلمى. سلمى واختي تزوج. يعني قالوا لها بلي راه ديك السلمية، كيقولوا لها السلمية. السلمية. ماني تزيري السكر. يعني الانسان يشربها على الريق. اييه. ايوا سخر كاسه الا خفين والله. وضروري شي حاجة ديال الدواء ما عمرك كتلقيها الوالده راه زعما حلوة وكذا، يعني شي حاجة ديال الدواء ضروري كتكون شوية حارة وقاصحه. يا ضرا اللي كاين غير وين وريسي ال tension. قاصح tension اسكواسايا وتجي شوية خركينه. طلع لها يعني قالت لك الوالده طلع لها ال tension تا مؤخرا، يعني عام هذا ما عمرها شربت الدواء ديال ال tension حتى لهاد المرة. صافي ريك الغاس حتى المرة رمضان. ايوا قسنا. ايوا فران خرج الجلبانه. الجلبانه اللي هي سفيان غير المستعجلات. والله ايوا الحمد لله كلشي داز بخير. داكشي اللي كاين. انتم الجلبانه متتبعين الجلبانه ديالنا ديال البلاد ديالنا. لكن الزنزان مش راضي السنة خنشي. كل مرتنا سي دار نتفرج. قالت لكم الوالده يعني حنا واخا بعنا الجلبانه، يعني هذاك اللي شرا منك كتقول له شوف منين تحيد، يعني كتخلي لي الخنشه ديالي، يعني ضروري ما يمكنش دير الجلبانه وتمشي تشريها من السوق. تعذب واخا تجي اليوم طرف تدودي خنشه تدود صافي، يعني كيجي كيعطيك الخنشه ديالك الشبكة صافي. هذا ما كان. واشنو بغيتي توريهم شنو اخرى الوالده؟ فاطمة الزهراء. بغيتي توري لفاطمة الزهراء. بسم الله بسم الله بسم الله ان شاء الله. هي داكشي اللي كاين. أرزري خدام سنة متتبعين ومارسين انتم الخيرات. بسم الله. ها ونثقلتنا. قالت لكم الوالدة زعما هذه كانت شراتها فاطمة الزهراء دير لينا الطنجيه في رمضان. الوالدة هزتها وعمرتها بالسمن. الله يعطيك الصحة وخلاص. لا ورت الزرع ما عرفاش والله مش زرع شتو يعني على مراتها وغتسديها الوالدة وغديري لها شوية الزعتر يمكن ياك. يعني ما غاسيخ. عدا سيخ يكون الزيف هذا غير ستيخ. اسيخ زوكني وكديري لها من الفوق مستنيين الزعتران كنا اللي انتينا زوكني الزوكني هذاك اللي كنديرو في الزبدة. في السمن. يعني قلت لكم ملي كدوب السمن كدير مع داك الزعتر داك الزوكني. الزوكني يخت غير. لا كنت هنا ريحه غوضه. اييه. عاد غاتا مسخسو شروات الزيت، عاود خزيف، عاود غاتمي كحل. صافي وكيبقى مزيان. انا سن الشهر دي خدي كرن الشهر. ان شاء الله يا ربي يا الوالدة. ودابا يلا خرجوا. انا قلشت من الزهرة. انت يا الزهرة. طبعا عندنا خلي بالله ويدودي شي الزغيب. عزيز عليها السمن، هي راه الصباح السمن والقهوة. يعني الحليب والقهوة ضروري عندها. ودابا غادي نخرجوا لواحد الكليسه اللي درناها على برا، وتماك غادي نفطروا مع المتتبعين ان شاء الله يا ربي. يلا زيدي يا الوالدة. يلا شربي الدواء ديالك ويلا نخرجوا برا. يلا بسم الله. يلا زيدي يا الوالدة. الله يعطيك الصحة، راه قديت واحد الجلسة على برا الوالدة. شي منطع. يا كلا لا تحيزون خشو. ياك مازال الرجال عندك ماشي تما الوالدة. ايوا ما يسولح. لا تلبس مشيتي الوالدة. كاك. يلا زيدي. بسم الله. لا لا صافي وليتي مزيان دابا الوالدة. عندك نفرح الصباح هذا يسن الشهر كلشي. ضروري راه حتى حنا ثلاثة فوش تغوضه. والله الا الحمد لله شتي جات الشتا عاوتاني في واحد الوقيته اللي هي مزيانه، والحمد لله كلشي مزيان. يعني راه الوقت مزيان. انتم الجلسة ديالنا هاد المرة ما درناش الطبلة والكراسه. جبنا السدادر من ديك النواله. انتم المتتبعين جلسه يا سلام الوالدة. لا لا صافي داكشي راه مقاده الوالدة. الوالدة صافي قديتي الجلسة. والله الا جيتي منورة هنايا الوالدة. جلسه يا سلام ومع الورد. هادشي داكشي ناضيه الوالدة. طلعتي منورة تبارك الله مع هذا الورد هذا. ضروري داكشي اللي كنورد ان شاء الله. انتم تكادتي بالنعناع ينور المتتبعين. يا سلام امين يا ربي الوالدة. ايوا المهم ويسمحوا لنا المتتبعين واخا كنغبروا عليهم. ايوا الغلب الله، يعني راه كيما شفتوا شاركنا معكم الكوارث. لا من الوالدة لا من وضروري نشاركوا معاهم كلشي الزوينة والخايبه. ضروري. اللي يجي من يجي. والله الا كاملين كيسولوا فيك. شحال من واحد يعني ملي كنغبروا كيصيفط ليا في يوتيوب، يعني كيصيفط لي commentaire كيقول لك فين غبرتوا واش هاد الغبرة، يعني راه ما خصكمش تبقاو تعطلوا. راه ضروري كنقرا داكشي اللي كيقول. ان شاء الله ربي الوالدة. امين يا ربي. الخير رزق ربي المندر هنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ربي الوالدة. شوف انا عطية بغى الخبز الوالدة. اقول لكم راه ما عطيتيش الخبز. صفوان هو صفوان. صافي. يعني هذه هي الطبيله ديالنا. انتم فطور بلدي يا سلام مع الطبيعة الزوينة. استجراي النخ. الزيت نخ ودين نخلفو ناسين. وخلاص الكيكه ديال الزهرة. لا ما خلي فاطمة مدام هي خدات دون تيتشين غورم. سردو ربي وريد زريشه. ايوا الحمد لله. دوك تما تكدمي سن عمي محشومه السبيطار. داكشي اللي عفو ربي، عفو ربي. امين يا ربي والله يشافيه ويعافيه. امين يا ربي. ودابا الوالدة بان لي غادي نمشي ندوز نجلس راه فيا الموت ديال الجوع. داكشي اللي كاين. كنا تجي ان شاء الله درنا. امين يا ربي ان شاء الله. وقع لنا نقولوا لهم مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.